السلام عليكم. وعليكم السلام وليدي. عطينا paquet دخان. لمن دخان؟ بابا. سير لباباك. والله غير البابا. ما تشري له؟ والله غير البابا. اه، ما نبيعلكش وليدي. واش وسيم، بعث لك طفل يجيب لي الدخان، قلت له ما نبيعلكش وتلفت، واش كاين؟ والله النبيل ما على بالي بلي الدخان ليك، قلت لي نعطي له. كيف ما على بالكش بلي ليا؟ لا مول في يدي حوايج بلا ما يقول لي. والله ما على بالي، مال فين يديروها لنا نبيل، يقول لك الدخان البابا ومن بعد يلقاهم الجماعه يتكيفوا مني. ماشي الهضره هذه يا وسيم، على بالك بلي انا متربي ومش تاع الحوايج هذو، وبني ما يكذبش، قال لك البابا c'est que البابا. لا لا، حاشا نبيل، ماش نهضر على ابنك، راني نهضر généralement. لا لا خويا، ما تعمم ما والو، من وجهك كي يقول لك اعطي له الدخان وخلاص، ما نظلش جاي انا. اه، مش مشكل نبيل. عطينا ست قوارة دخان، عطيك. قوارة؟ اه. سيدي هذا مال في شري بال paquet الباباه، او شرا ثلاث قوارة بركم. وهذه فيها ان على بالك. بيضة بيضة، ومزال ما فكستش عليهم ويتكيفوا في الدخان. هذاك بويو، انا نقول لهم ما نبيعلوش الدخان، هو يقول لي بيع له، ما عنده ما دخلت، هاو يتكيف. على بالنا باللي وليدك وتحب وليدك، صح jamais تفتح له العين قدام الناس كي يكون غلط ولا صحيح، لانه هذه هي النتيجه. كي يجي يشكي لك وليدك من معلم ولا من استاذ ولا من مراقب ولا من مربي في الشارع ضربه كبير عليه، اتاكد باللي ما حقروش، راه حبلو صلاحه. بكري لما كان الشارع يربي والامام يربي والمعلم يربي والجار يربي والخال يربي والعم يربي والناس كامل كانت تربي، خرج جيل ما شاء الله. اما اليوم كي ولينا في عقليه ما تقيس ليش وليدي وما تضرب ليش وليدي ونعرف انا وليدي واش يسوى وما عنده ما دخلك في وليدي، خرجنا جيل لا حول ولا قوه الا بالله.